بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله، ومع فيديو جديد السنة الأولى ثانوي في الدرس ديال لا ديريفابيليتي. اش غنديرو اليوم؟ غندرسو لي فارياسيون ديال هاد لي فونكسيون هادو، كيفاش تحسب لا ديريفي وتحسب لي ليميت وترسم طابلو دو فارياسيون. دونك بحال اللي غدير لها ايتود مصغرة ديالها. إذا نبداو لا فونكسيون الأولى. أول حاجة خصك تبدا فيها دومين دو ديفينيسيون. إذا دي دو اف إيكالا ار. علاش؟ Fonction polynôme, car f est une fonction polynôme. مزيان. الخطوة الثانية نحسب الديريفي. إذا f' de x est égal à x carré moins 2x plus 1 prime égale x carré prime il y a 2x moins 2x prime il y a moins 2 plus 1 prime تمشي بحالها. هنا نعمل بجوج، دونك جوج عامل x moins 1. الخطوة الثالثة خصني ندرس لو سين ديال x moins 1. لو سين ديال f prime دو x يعني لو سين ديال x moins 1 لأن دو عارفو بوزيتيف. إذا غندير ليه طابلو السين ديالو. x moins 1 moins l'infini plus l'infini، وكنقول هاد x moins 1 كينعدم في اين نقطة؟ كينعدم في واحد. إلا عوضت x بواحد، واحد موان واحد هي زيرو. إذا أنا غنعوض بواحد كينعدم فيه ا غوش موان سين دو ا، وسين دو ا يعني السين ديال العدد اللي لاصق في اكس. شنو العدد اللي لاصق في اكس؟ هنا واحد، راه كاين واحد اكس. إذا الواحد هو ا وكيدير بوزيتيف. ا غوش موان سين دو ا يعني غيكون نيجاتيف. ا دغوات سين دو ا يعني غيكون بوزيتيف. اذا لو سين هذا الا كان اكس صغر من واحد هذا راه نيجاتيف، الا كان اكس كبر من واحد هذا راه بوزيتيف. و سي لو ميم سين ديال اف بريم دو اكس. تا اف بريم دو اكس عندها لو ميم سين. اذا هنا نيجاتيف وهنا بوزيتيف. نزيد تحت منها لو طابلو دو فارياسيون، ندير هنا اف دو اكس. إذا بما أنها لي نيجاتيف فالدالة غتكون ديكرواسونت. بوزيتيف إذا الدالة غتكون كرواسونت. وخصني نوضع هاد القيم هادو لي ليميت في موان لانفيني و بلوس لانفيني والصورة ديال واحد. إذا نبدا بالصورة ديال واحد. اف دو ان كتساوي ان أو كاري موان دو بلوس ان. ان بلوس ان هي دو، موان دو هي زيرو. إذا اف دو ان هو زيرو ونحطو هنا. ونحسب الليميت في موان لانفيني و بلوس لانفيني. Limite lorsque x tend vers moins l'infini de f de x est égal à limite lorsque x tend vers moins l'infini. بما أن الفونكسيون بولينوم فغناخد لا بلي غروند بويسونس اللي هي x كاري. ايوا وبما أن دو بير فواخا x tend vers moins l'infini هذا tend vers plus l'infini لأن دو بير هادشي ديجا درناه. إذا هنا plus l'infini فغنحط هنا plus l'infini. Limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x, ça y est la même chose, la plus grande puissance, il y a x carré, on a tend vers plus l'infini, plus l'infini. Comme on utilise l'étude de la fonction. On dit que واش الطابلو دو فارياسيون خرج لكم لوجيك ولا لا. من بليس لانفيني يعني من واحد العدد بوزيتيف كبير بزاف نزلنا حتى لواحد، ومن واحد طلعنا حتى بليس لانفيني. اذا المسائل لوجيك. ندوزو لا دوزيام فونكسيون. إذا d f est égal à x appartenant à r. هنا كاينه اون كونديسيون، واحد الشرط ان x moins r يكون ديفيرون دو زيرو لأن جا في المقام، جا في الدينوميناتور. إذا x كينتمي ل r بحيث x ديفيرون دو 1 يعني غنخرج 1. إذا الدومين ديفينيسيون هو من موان لانفيني حتى ل 1. 1 خارج اونيون 1 خارج حتى ل بلوس لانفيني. هذا هو الدومين ديفينيسيون. الخطوة الثانية نحسبو لا فونكسيون ديريفي. إذا f' de x égale 2x moins 4 sur x moins 1 prime égale u sur v. إذا لتحت v carré والفوق u prime v moins v prime في u. إذا 2x moins 4 prime مضروبة في x moins 1 moins x moins 1 prime مضروبة في 2x moins 4 هز لي الزحام.
égal x moins 1 au carré 2x بريم هي جوج ومع بريم مشى بحالو. إذا هذا تعطيني 2 مضروبة في هذا. إذا 2 x moins 1 موان x بريم هي 1 بريم هي 0. إذا هنا هادشي يعطيني 1 مضروب في هادشي هو هادشي. إذا نخليها 2x moins 4 est égal ونحيد لي بارونتيز الفوق x moins 1 carré والفوق 2x moins 2 moins 2x plus 4. إلا حيدت لي بارونتيز نغير لو سين ديال داكشي اللي لداخل. إذا x moins 1 لتحت والفوق 2x غتمشي مع moins 2x moins 2 plus 4 هي 2. إذا هي هادي لا فونكسيون ديريفا اللي كنقلبو عليها. وهادي راني عارف لو سين ديالها مباشرة بوزيتيف. إذا هادشي كامل بوزيتيف. إذا الدالة غتكون كرواسونت. نجي نرسم طابلو الفارياسيون. ومن الأخطاء اللي كيديرو لي زيتيديون هنا أنه كيجي يدير كرواسونت كوم سا. هذا خطأ. علاش؟ لأن الدالة راه ما معرفاش في اخ كاملة، معرفة من موان انفيني حتى لان ومن ان حتى بلوس انفيني. دونك أول حاجة خصني نحط هنا ان وندير دو بار. هاد لي دو بار كنقول بهم بأن الدالة ما معرفاش في لو ان. إذا موان انفيني بلوس انفيني ايوا غندير كرواسونت. دابا هادشي صحيح، ما ديرش كرواسونت وحده، لأن هذا تي كرواسونت وحده كيفهم بأن راه معرفة حتى في لو ان. لا سيدي، كرواسونت من موان انفيني حتى لان ومن ان حتى بلوس انفيني ونحسبو لي ليميت. ليميت في موان انفيني، ليميت بلوس انفيني، ليميت في ان ا غوش وليميت في ان ا دروات. غنجي نحسبهم من هنا. ليميت lorsque x tend vers moins l'infini ديال f de x est égal à limite lorsque x tend vers moins l'infini ديال la plus grande puissance à la plus grande puissance هي 2x على x. وغنختزل ب x مع x تبقى ليا 2. إذا هنايا 2. La même chose plus l'infini. أنا غنديرها limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال f de x غناخد la plus grande puissance à la plus grande puissance عاوتاني. إذا limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال 2x على x ونختزل ب x مع x تبقى ليا 2. نجي نكتب هنا plus l'infini 2. Limite lorsque x tend vers 1 moins يعني à gauche de 1 f de x est égal à limite lorsque x tend vers 1 à gauche on a f de x اللي هي 2x moins 4 sur x moins 1. Si je remplace لتحت غتعطيني 1 moins 1. Si je remplace الفوق 2 في 1 هي 2 moins 4 هي moins 2. إذا غتعطيني moins 2 الفوق و 1 لتحت فخصني نعرف داك ال 1 لتحت واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. هنا نعطيكم واحد لا ميثود 1 موان يعني صغر من 1. إذا راه كيعطيني 0 ولكن تخيلوا كأنك غتعوض الإكس بشي عدد صغر من 1 لأن أكوش دو 1 قلنا. إلا عوضتي هذا بشي عدد صغر من 1 فشي عدد صغر من 1 ناقص 1 واش غيكون بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ غيكون نيجاتيف. إذا هذا 0 موان والفوق نيجاتيف. إذا نيجاتيف على نيجاتيف اش يعطيني؟ بوزيتيف. إذا هذا غتعطيني بلوس لانفيني كار ليميت lorsque x tend vers 1 moins ديال 2x moins 4 راه هي moins 2 إلا عوضت et limite lorsque x tend vers 1 moins ديال x moins 1 راه هي 0 وهنا 0 moins. إذا عندي moins 2 على 0 عدد على 0 كيعطيني لانفيني. إذا حنا تفاهمنا علاش لانفيني. علاش بلوس لانفيني؟ لأن نيجاتيف على نيجاتيف والنيجاتيف على نيجاتيف كيعطيني بوزيتيف. Limite lorsque x tend vers 1 plus ديال f de x est égal à limite lorsque x tend vers 1 plus ديال 2x moins 4 sur x moins 1 est égal à هاد المرة moins l'infini. علاش؟ car limite ديال الفوق ما تغيرش 1 plus ديال 2x moins 4 غتعطيني moins 2 عاوتاني. mais limite lorsque x tend vers 1 plus ديال x moins 1. 1 plus يعني كبر شويه من 1 فتخيلوا بحال 1.1. اذا اللي عندك هنا 1.1 ناقص 1 اش غتعطيني؟ بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ بوزيتيف. اذا هذا غيكون 0 بلس. اذا موان لانفيني على 0 بلس. قلنا عدد على 0 عدد على 0 راه هي لانفيني ها لانفيني ونيجاتيف على
بوزيتيف اش يعطيني نيجاتيف. هادشي علاش هنا موان لانفيني. اذا في 1 اغوش خرجت ليا بلوس لانفيني، وفي 1 ادغوات خرجت ليا موان لانفيني. واش هادشي لوجيك؟ من 2 طلعنا حتى بلوس لانفيني، ومن موان لانفيني طلعنا حتى 2. داكشي لوجيك. اذا الجواب ديالنا صحيح. ونمرو لا تروازيام فونكسيون بصح هادشي. Donc, أول حاجة dans une définition df égale à x appartenant à R tel que x carré moins 2x ce qu'on supérieur ou égal à 0 لأن داكشي وسط la racine ce qu'on positif. إذا x appartenant à R tel que x facteur x moins 2 supérieur ou égal à 0. إذا خصني نعرف هادشي إمتى بوزيتيف، فغندير ليه طابلو التسين ديالو. Donc, on a x, on a x, on a x moins 2, on a le produit x fois x moins 2. كان ندير لو سين هذا ولو سين هذا وعاد لو سين ديال البرودوي ديالهم. إذا هذا فين كينعادل في الزيرو، هذا فين كينعادل في الدو. إذا غنحط هنا موان لانفيني، هنا بلوس لانفيني، وهنا زيرو، وهنا دو. هذا كينعدم هنا وبالتالي كينعدم في البرودوي. هذا كينعدم هنا وبالتالي كينعدم في البرودوي. قلنا ا غوش موان سين دو ا، ولو ا اي بوزيتيف، إذا هنا نيجاتيف. على اليمين ديال الزيرو غيكون سين دو ا، اذا بوزيتيف بوزيتيف. ها هو الزيرو اغوش موان سين دو ا، ولو ا بوزيتيف هنا عاوتاني، اذا موان موان وادغوات بلوس. لا ضربتي الموان في الموان بلوس بلوس في الموان موان بلوس في بلوس بلوس. اذا هو هذا الطابلو سين ديال هادي، وانا كي بغيتو يكون سوبيريور او ايكالا زيرو. اذا هنا وهنا، اذا دي اف هو من موان لانفيني jusqu'à 0 union من 2 jusqu'à plus l'infini. هذا هو الدومين ديفينيسيون ديال هاد لا فونكسيون هادي. الخطوة الثانية لا فونكسيون ديريفي. دونك f prime de x est égal à racine x carré moins 2x prime. وهادي لا ريغل باش نخدم هي هادي racine de u prime راه هي u prime على 2 racine de u. إذا الفوق u بريم يعني هادشي الدخلاني بريم، إذا x كاري موان 2x بريم، والتحت 2 راسين x كاري موان 2x. طبقت هاد لا ريغل هادي. إيت إيكالا الفوق x كاري بريم هي 2x موان 2x بريم هي موان 2 sur 2 x carré moins 2x. Et je factorise le fort par 2. Donc 2 facteurs x moins 1 sur 2 racine x carré moins 2x. J'élimine le 2 mais le 2. غتبقى ليا f' de x est égal à x moins 1 sur racine de x carré moins 2x. ايوا ولو سين ديال اف بريم دو اكس هنا معتمد على لو سين ديال لو نيميراتور، لان الدينوميناتور بوزيتيف، هذه لا راسين غتكون بوزيتيف. اذا لو سين معتمد على لو سين ديال اكس موان زان. ايوا هنايا الا كان من موان لانفيني حتى لزيرو هذا راه غيكون نيجاتيف. عوض باي عدد من موان لانفيني حتى لزيرو بلاصه الاكس هنا، هادشي راه نيجاتيف. اذا في هاد البلاصه اف بريم دو اكس نيجاتيف، فالداله دي كرواسون. في هاد البلاصه f' de x positif, إذا الدالة croissant. إذا بإمكاني نرسم طابلو de variation. x f de x moins l'infini plus l'infini، ونحط الزيرو هنا ونحط الدو هنا، وما بين الزيرو والدو الدالة ما معرفاش، هنا راه كنبينها ما معرفاش. من موان لانفيني حتى الزيرو قلنا داك يدير نيجاتيف، إذا الدالة ديكرواسونت. ومن دو حتى بلوس لانفيني هذا بوزيتيف، إذا الدالة كرواسونت. اش كيبقى ليا؟ حط ليميت في موان لانفيني وليميت في بلوس انفيني وليماج ديال زيرو وليماج ديال دو. نبدا بلي زيماج. اف دو زيرو غنعاود الفوق بزيرو، اذا هذا زيرو وهذا زيرو هي زيرو، هنا نحط زيرو. اف ديال دو نعوض بدو، دونك دو كاري هي 4 موان دو فوا دو هي 4، دونك 4 موان 4 هي زيرو، اذا حتى هنا زيرو. بقات لي ليميت moins l'infini ou limite plus l'infini. Donc j'efface ici, là je نحسبهم.
إذا limite lorsque x tend vers moins l'infini ديال racine ديال x carré moins 2x. إلا بغيتي تحسب اون ليميت بحال هادي كتحسب ليميت ديال داكشي اللي لداخل. ليميت lorsque x tend vers moins l'infini ديال x carré moins 2x كتساوي ليميت lorsque x tend vers moins l'infini ديال la plus grande puissance اللي هي x carré. وبما أن البويسونس بير فهذا كيقول بلوس لانفيني. ايوا الا كان داكشي اللي داخل بلوس لانفيني دخل عليه لا راسين غيبقى بلوس لانفيني. اذا بلوس لانفيني هنا كار ها البرهان ديالها. اذا في موان لانفيني غيقول بلوس لانفيني. اي لا ميم شوز في بلوس لانفيني. الا بغينا نحسبوا ليميت لونسكو اكس طون فير بلوس لانفيني ديال راسين اكس كاري موان 2 اكس، اول حاجه خصني نحسب ليميت lorsque x tend vers plus l'infini ديال داكشي اللي لداخل كيساوي ليميت lorsque x tend vers plus l'infini ديال x كاري اللي هي plus l'infini. إذا نتا هنا plus l'infini كار هادشي. إذا هنا plus l'infini وبالتالي دالة décroissante من plus l'infini حتى زيرو و croissante من زيرو حتى plus l'infini. دونك سي لوجيك. هاكا نكونو ساينا لا فونكسيون الثالثة والأخيرة، ونشوفكم في تمارين أخرى إن شاء الله.